واش عمرك تخيلتي معايا انه واحد النهار يكون القرار ديال واحد الشخص فقط جالس غير ورا الحاسب ديالو مرتبط بالعالم كامل، اي وماشي رئيس دوله، وايضا ماشي ما عندوش ايضا قوه وما كيديرش ايضا حملات انتخابيه، ولكن عنده واحد الشيء اللي قوي جدا جدا واللي غادي نكشفوا لكم في هذا الفيديو. تخيل معايا حرب شاعله وايضا الصواريخ والدبابات وجيش كامل كيتسنى الاوامر من الجنرالات ديالهم، ولكن فجاه كيتقطع الانترنت على العالم، الاتصال كيتقطع وجميع الانظمه العسكر اللي مرتبطين بالانترنت ما بقاوش خدامين نهائيا، وهذا الشيء بسبب واحد الشخص اللي جدا نتوما كتعرفوه كاملين واللي غادي نكشفوا لكم في هذا الفيديو، واللي هو واحد الشخص واللي هو ايلون ماسك. ايلون ماسك اليوم ما بقاش غير اغنى رجل في العالم، ولكن راه هو كيتحكم في القرارات ديال الدول وايضا قرارات الدول العظمى بحال الولايات المتحده وزيد عليه. وغادي نوريكم كيفاش ستارلينك وجميع الشركات ديالو كتحكم في العالم وكتحكم ايضا في القرارات ديال الدول. لا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا معكم شي لايك وشي ابوني. خليونا نبداو. المشروع ديال ستارلينك ماشي غير اقمار اصطناعيه كتعطيك الويفي في الباديه، ولكن راه واحد الشبكه اللي عالميه جدا اللي الاقمار الصناعيه ديالها كتدور حول العالم جدا، وبضغطه زر من ايلون ماسك اللي هو اغنى رجل في العالم، او لا فقط يبدل غير واحد الشفره برمجيه او لا من الحاسوب ديالو فقط يقدر يطفي عليك الانترنت او لا يشعل الانترنت ديال الشركه ديالو ديال ستارلينك اللي موجوده في جميع الانحاء العالم، اللي اكثر من 70 دوله في العالم كتستعملها. ولكن القصه بدات فاش ناضت الحرب في اوكرانيا، ولكن روسيا دارت واحد الهجوم اللي عسكري جدا قاصح بزاف على البنيه التحتيه وايضا الانترنت ديال اوكرانيا، وهنا اوكرانيا تقطعت عليها الانترنت، ولكن ايلون ماسك دخل كبطل سبايدر مان وشعل لهم الانترنت ديال الشركه ديالو ستارلينك في العالم. ولكن علاش هذا الشيء؟ حيت باش انه الشركه ديالو تزيد تكبر. ولكن الصدمه ديال هذا الشيء ما كانتش هنا، ولكن كانت فاش اوكرانيا بغات دير واحد الهجوم على منطقه القرم وطلبوا من ايلون ماسك بانه يشعل لهم ستارلينك تما، ولكن هو رفض بطبيعه الحال. علاش؟ واحد السؤال، حيتاش انه قال لهم بلي انه الا شعلت لكم الانترنت في منطقه القرم واللي هذا الهجوم العسكري اللي باغيين ديروا يقدر يحول هذا الشيء الى حرب نوويه جدا. وتخيل معايا انه قرار عسكري بحال هذا ولا ما كياخذوش الجنرالات ولا الضباط العالم اللي قاصحين، وما خداش رئيس دوله ولكن خدا واحد الرجل الاعمال واللي هو ايلون ماسك. هنا العالم بدا كيتسائل شكون كيتحكم، واش الدول ولا الشركات ولا رجل الاعلام واللي هو ايلون ماسك. ولكن راه هذه غير البدايه، حيتاش القوه العظمى ديال ايلون ماسك ماشي غير في السماء ولا في شركه ستارلينك ديالو ولا في تيسلا، في الشركه ديال تيسلا ديال السيارات الكهربائيه، ولكن القدره الحقيقيه ديالو اللي هو منصه اكس اللي هي تويتر. سابقا من نشرها بزاف ديال الناس تسالوا علاش صرف 44 مليار دولار، واش غير باش يربح منها؟ بطبيعه الحال حيتاش هو عارف واحد الحاجه واللي هو انه باش يتحكم في الخوارزميه، بانه الخوارزميه هي اللي كتقرر شنو يطلع لك في المنصه ديال اكس وكيفاش شنو يطلع لك في التليفون ديالك، اللي هو انه قادر فقط غير بكود برمجي او لا يغير فقط غير في واحد الكود برمجي باي لغه برمجه، يقدر يخفي منشور ديال شي دوله اخرى ولا شي انتخابات ويطلع لك المنشور هو اللي بغى، وقادر انه يخفي جميع الحسابات ديال الناس ولا يتحكم. المهم الخلاصه ديال منصه اكس واللي هو انه الشركه ديالو اللي كتمتلك الداتا ديال جميع الناس اللي عندهم حسابات في اكس يقدر هو فقط يتحكم بهم من وراء الحاسوب ديالو. مثلا تخيل معايا انه تكون شي انتخابات في شي دوله، الملايين ديال الناس كيتاثروا بالمحتوى اللي كينشروا، ولكن ايلون ماسك قاعد غير في البيت ديالو يقدر فقط يبدل غير كود برمجي او كيف ما قلت لكم التغريده، فقط انه يخفي داك المنشور دوك الانتخابات وداك الشيء. ومن جهه اخرى الذكاء الاصطناعي، حيتاش ايلون ماسك اسس واحد الشركه ديالو اللي مسميها اكس اي اي وخدام على تطوير اي اللي قوى بزاف من جميع الدول العالم. الحكومات دابا ما بقاتش كتراقب غير بعضياتها ولا كتراقب حتى الشركات ديال الذكاء الاصطناعي، حيتاش ولو غير ذكاء ولا نموذج الذكاء الاصطناعي يقدر يكون اخطر من الحرب النوويه. وفي الاخير ديال الفيديو خاصنا نفهموا واحد الحقيقه واللي هو انه ايلون ماسك ماشي ولا
قوي. صدفه القوه الحقيقيه ديالو جات من الشركات ديالو، ما بينها شركه ستارلينك اللي كتعطي التحكم في الانترنت، وايضا تويتر سابقا اللي كتعطي التحكم في الراي العام، وايضا تسلا والذكاء الاصطناعي اكس اي كيعطيو النفوذ الاقتصادي والتكنولوجي. ولكن الا جمعنا هادشي كامل غادي نعرفوا بلي انه عنده واحد التاثير اللي قوي جدا. في الاخير الفيديو بغيت نسولكم واحد السؤال اللي هو واش كتشوف هاد الشركات نعمه كتدفع العالم للتقدم ولا خطر كبير يقدر يحول التحكم في مصير البشر؟ لا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا معكم شي لايك وشي ابون. كان معكم ايوب حكم، طلاو.